الداخلانيه نتاعو باش نفهمكم حاجة. فيه انواع، فيه من l'alimentation الداخلانيه تلقاها ياخذ phase من ثلاثة فازات هذوما، وفيه انواع تلقى فيه A2 لازم تعطيه neutre باش على l'alimentation interne، وفيه l'alimentation interne تاع 380 deux phases. Donc هذوما زوز كان تعطي وكيل RS كان تعطيهم phase neutre يشعل لك معنا، اما يطيح لك défaut. راه عندي défaut معناها خاطرش داخله ليه 220. اما جربوها، اعطوه RS يظهر، اعطوه phase neutre. ها نفسهم هذا؟ لا، هذا deux niveaux. Niveau هذا ايش فيه؟ فيه A1 A2 alimentation، هاي 10 و 2 اللي هو دي alimentation U، هاون U tension داخله ليه، وفيه commun و NO NC، وفيه des sondes ديال 5 7 9 sondes هذوما. اذا يبدا الماء فيها مثلا contact يسكر، اذا يطيح الماء contact. تو نخدمو exemple، نخدمو حتى مرة اخرى على هذه، نعمل simulation مثلا. خاطرش لهنا شنو هو؟ يبدا الماء مثلا معبي، يطيح الماء ما يقصش على فيه mi max mi com يتركب حتى احنا في تونس نركبوا في com، نهبطوا كعبتين com، واحدة haut واحدة bas، وها نعمل shunt بين ال bas والواحد، عبارة واحدة. يطيح على ال haut ما يقصش على ال haut، لازم يقص على ال bas، وكي يرجع ال bas ما يرجع، يرجع على ال haut، معناها يبقى يخدم marge، مش باش تبقى تك تك تك، معناها حتى.